عم حاول أعمل أشياء جديدة بحياتي. الموضوع كتير صعب، حاسس بالعزلة والوحدة دايما، كأنه ما في حدا معي. قررت ببساطة إني أفتح الكاميرا وأحكي. يمكن بيوم من الأيام هذا الفيديو بينشاف من كتير ناس، أو يمكن ما ينشاف، ممكن ينحذف ويضل هيك، بس بكل الأحوال أنا لازم أفضي الأشياء اللي بقلبي. كتير عبالي أنجح بموسيقتي، مو هذا النجاح اللي الناس عم تحكي عنه، مش مليون، مش مليونين، يصير المس كتير ناس. ما بعرف إذا الناس حتقبلني بعدين مع الوقت، ما عندي فكرة، بس الشي الوحيد اللي أنا متأكد منه إنه أنا ماني مهدي لحتى أوصل، لأنه كتير بنفسي هذا الشي. بتمنى وقت انتشر هذا الفيديو يكون عندي مئات الملايين. حب وحنان.